السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيناكم في فيديو جديد عاود كيف العاده، وجبنا لكم الطريقة كيفاش مثلا تدخلوا للويفي ديال الجار ديالكم الا ما كانش عندكم ال mot de passe. طريقه سهلة بزاف كما شرحتها في الفيديو الاول، وبزاف الناس اللي ما فهموش الطريقه، شي قال لك راه كتكذب كدا هادي، ولكن الخوت انا ما كنكذب ما والو، تنقول لكم داكشي اللي كاين، والطريقة راه صحيحه وراه بزاف الناس جربوها وراه خدمات لهم. غير بعض الناس اللي ما عرفوش يخدموا الطريقة واللي ما عرف واللي ما تبعش الفيديو من الاول حتى التالي تيجي ال commentaire ويقول لك حقا راك كتكذب كدا هادي. وما انا الاخوة راه ما كنكذب عليكم ما والو، راه اللي كاين كنقول لكم الطريقة كون ما كانتش خدامه راه ما غاديش نشرحها في اليوتيوب. المهم الاخوان، بهذا الفيديو هذا عاوتاني جيتكم باش نوريكم كيفاش تصوبوا الطريقة ديالكم وكيفاش تخدموها، وغادي نبسط لكم في الشرح، غادي نشرح لكم مزيان بالتدقيق داكشي. غير هو خصكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى التالي، ماشي ما تتبعش الفيديو وتجي تقول لي في commentaire عاود راه ما خدمتليش راه كدا هادي، هذا الهضرة هادي ما بغيتش نشوفها. المهم تبعوا الفيديو من الاول حتى التالي ديالو، والا ما خدمتلكش ديك الساعة دير اللي بغيتي. المهم يلا نبداو الشرح ديالنا. وهاد الملاحظة ديال الاخوان، تبعوا الفيديو من الاول حتى التالي، يعني كنأكدها عليكم. يلا نبداو على بركة الله. اخوان كتجيو تدخلوا بحال دابا الويفي مثلا، كتجي الويفي لهنا، كتجي مثلا هادو هما الويفيات انا اللي طالعين، طالع لي غير واحد هو هذا ما عنديش ال mot de passe ديالو، وهذا خلاص هذا راه جالاكسي كدا، هذا راه طالقو شي واحد. مثلا انا طالع لي هاد الويفي هذا، نجيو لهاد الاول هذا، غتجي لهنايا غتدخل، غتجي لهاد proxy غتدخل لها، غتجي غدير ميني، غتجي لهنا غادي تكتب wifi.net، غتجي لهنا عاوتاني غتجي غدير 80 80، غتجي لهنا غدير wifi.net، غتجي لهنا عاود غتبرك على هاد statique هنايا، غتجي غدير هنايا ويفي، لا غتجي غدير TP-Link wifi.net، غتجي لهنا غتعاود عاوتاني TP-Link wifi.net، غتجي لهنا غدير 24، غتجي لهنا غدير 8. ومن الاخوان هادشي هذا راه التفصيل كيف ما كتشوف في الفيديو خصك تطبق هادشي، وان شاء الله راه غادي يخدم لك الويفي. غتجي غدير .8.8.8، غتجي لهنا عاود كتطبق هادشي اللي هنا، غدير 8.8.0.0، غتهبط لتحت غدير utiliser le MAC random. المهم الاخوان راه l'anglais ما عنديش معاها، المهم غتجيو تبركو على هادي. صافي الاخوان هنا كما كتشوفوا عمرنا جميع الخانات، وهاد الخانات هادو الاخوان انا نأكد عليكم كيف ما درت لهم خصكم ديروا حتى نتوما، ما خصكم تغلطوا في حتى شي حاجة. راه بدك الناس اللي ما خدم لهمش الويفي راه غير غلطوا في شي حاجة، راه ما يمكنش دير بحال هكا وما يخدملكش الويفي. المهم الاخوان انا قلت لكم كما قلت لكم الاخوان هادشي هذا خصكم ديروه ضروري. يلا فاش كتدخل هادشي كامل كتجي كدير هاد، كتبرك على هاد entrée هادي، كتبرك عليها بحال هكا. صافي فاش كتبرك عليها كتخرج بحال هكا، كيطلع لك الويفي. هانتوما شفتوا الاخوان، ها هو الويفي طالع. باش تكونوا مفاهمين الاخوان، راه الويفي ها هو خدام ناضي، راه ماشي تقولوا كنكذب ولا شي حاجة، راه ما كنكذب ما والو الاخوان. المهم الاخوان هانتوما كما كتشوفوا، والله ياخذ الحق في ديك الناس اللي كيكذبوني في كومونتيرات، يقول لك انت كتكذب علينا، انت هادي انت هادي. اخوان راه ما تنكذب، علاش نكذب عليك؟ علاش اصلا انا نكذب عليك؟ اللي كاين تنقولو، كون ما كانش خدامه راه ما غاديش نقولها انا. المهم الاخوان هانتوما كما كتشوفوا هذا هو الفيديو ديالنا، وتحياتي لكم كاملين، وتبعوا الفيديو من الاول حتى التالي وتهلاو. وما تنساوش الاشتراك في القناة وشي j'aime وشي commentaire، وتهلاو الاخوان. يلا نتشوفوا في فيديو جديد عاوتاني، ولا ما فهمتش الطريقة قولوا لي عاوتاني نعاودها لكم، ما عنديش المشكل انا. المهم راه كاين بزاف ديال الطرق، دابا نولي نحطهم. يلا تهلاو الاخوان.